هاي يا حلوين، ويلكم باك تو ماي channel. الفيديو ده اللي هنتكلم فيه هو مهم جدا، مش مصدقه احنا في 2025 والموضوع ده محدش اتكلم فيه قوي. الله اعلم، ممكن مثلا تكون الناس فعلا اتكلمت عنه وانا مثلا ما اعرفش، بس دي حاجه انا نفسي اقولها لكل بنت صغيره بتتفرج عليا، كل الناس اللي اتعرضوا للاسف الموضوع ده. اخيرا خدت الخطوه ان انا اتكلم فيه عشان نعرف نوعي الناس اللي بيعملوه ده مش هزار. نخش في الموضوع بقى على طول. البشرة السمراء القمحوية لو احنا بنتفرج على الفيديو يتقال ايه ده فرح، انت كده بتسمي نفسك قمحوية، انت كده بشرة سمراء، انت هنسمع للتعليقات دي عشان انا هقول لكم الازمة اللي انا كنت بمر بيها. طيب نبدأ الحكاية بكل بساطة. وانا صغيرة انا كنت بحب جدا فكرة السباحة، وكانوا اهلي بيسيبوني براحتي انزل البحر واعوم واتعلم سباحة وحاجات كتير قوي. كنت بتلسع من الشمس، يعني فعلا انا غمقت جامد. بالنسبة لي دي مش ازمة، انا طفلة صغيرة بتعيش طفولتها مبسوطة، عايزة تتعلم سباحة، عايزة تلعب على البحر. صغيرة يا جماعة، احنا بنتكلم في 7 سنين 8 سنين، انا فعلا طفلة صغيرة. الأزمة بقى اللي كانت بتتقال لي يا بنت يا فرح ده انتي غمقتي قوي، ده انتي مش عارفة ايه، مش مشكلة اصل السمار نص الجمال. ليه السمار نص الجمال؟ سؤالي اصلا هو انا ليه احط معايير للجمال لطفلة عندها 7 سنين؟ نقيس على ده المشاكل النفسية اللي اتعملت لي في حياتي. بسبب المشكلة دي حصل لي مشكلة كبيرة قوي، ان هو وقتها وانا حسيت ان انا غلط، حسيت ان انا في مشكلة فيا، اللي هو وانا ازاي لوني مش نفس لون مامتي. انا فعلا غمقت قوي. المشكلة دي كانت تنمر، بس كانتش باينه. بيبان مثلا لان اللي بيقولوا لي ناس قريبه، كنت ساعتها احس ان انا فعلا في حاجه غلط يحصل. اللي هو كنت بخش بقى ايه على ويب سايت فتكات، حاول اشوف 100 ماسكات للتبييض على اساس بقى ان انا خلاص انا هرجع بياض التلج، لان انا فاكره ان انا غلط. احط بقى هباب على وشي، بهدلت بشرتي بجد، بهدلت بشرتي عشان خاطر معايير غلط جدا بتتحط للاطفال. فوانا وقتها صغيره انا بجد اتاذيت وما كنتش اعرف ان اللي انا بعمله ده غلط. احط ماسك قهوه بالبيضه على وشي، احط ماسك الليمون بالدقيق بالعسل على وشي، وكل ده انا فاكره ان انا هبيض. يقولك ماسك 3 ساعات لو حطيتيه على وشك هتبيضي جدا، وكل ما تسيبيه كل ما يتحط اكتر. اللي هو صباح الفل، هو انا خميره في ايه؟ تخيلوا بقى كميه الافكار السلبيه اللي كانت بتجيلي، وافضل مثلا افضل بعيط، اللي هو يا رب هو انا ليه لوني كده، هو انا مش حلوه، هو انا مش جميله، هو ايه الغلط اللي بيحصل؟ طيب هو انا ليه كده؟ وصلنا لدرجه وحشه جدا ان انا ابتديت ثقتي بنفسي هي بقت تحت الارض او تحت السلم. ما عنديش ثقه بالنفس، ما عنديش ثقه بالنفس خالص. وفي نفس الوقت بقى ما كانش في حاجه بتقولي لا انت كده اموره، لا انت زي ما انت. للاسف ما كانش في الشخص اللي بيرد، يعني لما كان بيتوجه لي كلام اللي هو ايه يا بنت يا فرح ده انت اسمرتي قوي، ده انت مش عارفه ايه، محدش كان بيرد. من اهلي كان بيرد مثلا ويقول لا ايه اللي انتوا بتقولوه ده. ويمكن ده اللي خد وقت كبير قوي عشان افهم لا احنا كلنا حلوين زي ما احنا. والله لما كبرت فعلا حبيت لون بشرتي، بل بالعكس انا بقيت مبسوطة وبحمد ربنا ان ده لوني. اللي انا بحاول اتكلم فيه واوصله ان لما حد يقولك تحديدا او يقولك حاجه اللي هو ايه يلا يا شوكولاته، ايه يا بنتي يا شوكولاته، عشان كان بيتقالي ساعات شوكولاته، يعني مش فاهمه في ايه المشكله، انا مش فاهمه ايه الازمه. بس للاسف انا كنت عقلي ما كانش وصل لادراك معين ان انا افهم ربنا خلقنا في احسن صوره، والحمد لله على كل حاجه. اول ما حد مثلا يقولك انت يا مش عارفه ايه ده انت مش هتفتحي، انت مش هتبيضي، انت بكل بساطه احنا هنتجاهل الكلام ده اصلا. ولو عايزه تردي هتردي بكل بساطه عادي وتقولي ايه المشكله؟ بيض وبيض ليه؟ انا حلوه زي ما انا عاجبني لوني، انا مبسوطه بيا، انا مبسوطه وعندي ثقه بنفسي. كل ده بيخلي اللي قال لكم الجمله دي يبقى قاعد كده حاسس ان في حاجه غلط. ما تسيبوش حد يقول لكم اصلا كلمه وحشه خصوصا في الموضوع ده، وما تخلوش كلمات الناس تأثر عليكوا اصلا. يعني انا عايزاكي وانت بتسمعيني لو حد قالك حاجه، مين الناس دي اصلا عشان بجد تصدقيها؟ رايهم يشكل ايه في حياتك؟ بالله عليكي قوليلي. يعني مثلا ماشي في الشارع راح جه قال لي ده الجزمه بتاعتك وحشه، انت مين انت اصلا؟ ولا انت مين انت اصلا عشان تقولي جزمتي وحشه؟ انت حد ماشي في الشارع ما اعرفكش. هنتعامل مع الناس دي على هذا الاساس، ان الناس دي لما قالوا الكلام ده ما فكروش اصلا وهم بيقولوه، وفي نفس الوقت ما حاولوش يعرفوا اثار الكلمه السلبيه اللي هيقولوها لنا دي هتعمل في نفسيتنا ايه. كل اللي انا بحاول اقوله لو انت صغيره وبتتفرجي عليا،
وحد قالك الجمله دي في يوم من الايام، انت مش المفروض تزعلي ان هو قالك الجمله دي. السمار نص الجمال، الكلام ده كلام اهبل من الاخر، مش المفروض اصلا نسمعه. ليه اصلا اسمع للناس دي؟ ركزي معايا، هو انت ليه تشكلي رايك عن نفسك عشانهم؟ عشان هم قالولك حاجه؟ انت ليه تسمعي لهم اصلا؟ لا انت حلوه زي ما انت، وانت لونك حلو زي ما انت، وانت جميله جدا زي ما انت، ولا مش محتاجه تعملي ماسكات، ولا مش محتاجه تجيبي سيرم، ولا مش محتاجه تجيبي الوصفه السريه لتبييض البطيخ. مش محتاجين الكلام ده، والله العظيم ما محتاجينه. وانا بعتذر لكم بالنيابه على الناس اللي اذتكم في حياتكم، عشان الناس دي ما فكروش قبل ما يتكلموا، وما يعرفوش هما بيعملوا اذى كبير نفسي ازاي. وفي الاول وفي الاخر الناس اللي بتيجي وتقول يا جماعه خلينا متفقين، بياض معيار من المعايير بتاعه الجمال، ده حاجه معروفه من قديم الازل. بقول للناس دي اسكتوا بجد، ما تتكلموش، بتفتحوا بقكم ليه؟ معايير جمال ايه اللي انتوا بتتكلموا عنها؟ مين اللي حط المعايير الجمال دي؟ الانسان. والانسان ده ايه معلم؟ طب ما هو انا زي ما حطيت المعايير دي، طب ما انا ممكن اغيرها براحتي. اللي يقول ده معيار من معيار الجمال احنا مش هنسمع له. لا ده معروف من قديم الازل ان ده من معيار الجمال. لا ده مش معيار من معيار الجمال، دي اكيد فكره طائشه جات لشخص فاضي بيحاول ان هو يعني يعمل ماركتنج لبرودكت معين، جه في يوم من الايام وقال لك يلا نطلع الترند ده، واذى ناس كتير جدا في حياتهم. ويا جماعه لو انتوا فعلا بتسمعوني وغلطتوا في يوم من الايام ورخمتوا على حد بالغلط، يا ريت تعتذروا لهم، تقولوا لهم احنا ما كناش قصدنا ان احنا قلنا كده، او انا ما كنتش اعرف ان حاجه زي دي ممكن تضايقك. لان انا بسبب الموضوع ده انا فعلا اذيت بشرتي بطريقه مش كويسه جدا. يعني انا اضطريت اروح لدكتور جلديه بسبب الحاجات الغلط اللي حطيتها على وشي، في محاولة مني ان انا ابقى مثل بياض التلج. مش بس الناس القمحوية او السمراء اللي بيتعرضوا للموضوع، اصحاب البشرة الفاتحة للأسف برضو اتعرضوا لهذا النقد. يا جماعة مش عايزين نسمع لأي بني آدم يفضل يحدد رأيه فيك، ما نسمحش لحد يتدخل في حياتنا ويقول لنا انا رأيي ان انت تروح تاخد الحقنة دي اللي بتعمل لك مش عارفة ايه لوشك، ده انت تحت عيونك اسود، ده انت بلا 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 بلا. نسمحش لحد من الاخر ان هو يجيله الفرصة يقول رأيه في الموضوع ده. خلصت المشكلة. والله العظيم بتكون ساعات للأسف ان بنكون شخصيات طيبة جدا، مبقاش عارفين ندافع عن نفسنا، وبنحس ان احنا لو ردينا اللي هو لا انا ما ينفعش ارد، انا ما ينفعش اقول الكلام ده. صدقوني لو احنا سيبنا الشخص ده مثلا ايا كان مين، let's say هنسمي الشخص الشرير فبتنجان مثلا، لو انا سبت بتنجان يجي في حياتي ويقول لي تحت عينيك اسود، سبت بتنجان يجي في حياتي يقول ايه ده انت محتاجه تحطي سيرم بيفتح البشره، لا انت محتاجه تعملي بطيخ، لا انا هتدمر واحده واحده. انا ليه اسيب نفسي اتدمر؟ لا ما ينفعش نعمل في نفسنا كده. مثلا انا طولت عليكم كتير، بس دي كان حاجه انا نفسي اشاركها معاكم، لان وانا صغيره انا بجد تعرضت لاذى نفسي كبير جدا، وكنت حاسه ان المشكله فيا. والله ما فيش فرق ما بين ده ولا ده، في الاخر كلنا بني ادمين. لما كبرت دلوقتي انا والله العظيم فرق معايا فكره ان انا حبيت لون بشرتي، بس كل ده ما كانش متاح وقتها، ما كنتش قادره افهم الموضوع ده. لو انت حد كبير بتتفرج عليا بالله عليك، لو انت في يوم من الايام سمعت حد بيقول للتاني حاجة تأذيه، حرام عليك ان انت تسكت، بالله عليك اتدخلوا يا جماعة، ما تسيبوش الكلمة الوحشة تفضل موجودة. مثلا ابقى ماشي في اي وقت من الاوقات والاقي مثلا حد بيقول لحد حاجة وسمعت واسكت، لو انا سمعت حاجة تأذي حد تاني لا اتدخل واقول بطريقة كويسة. انا بسبب الموضوع ده انا عندي اختي اصغر مني ب 13 سنة، انا لما بشوف في اي وقت من الاوقات حد ممكن يأذيها بكلمة، والله ابدا ما بسكت. انا ما بسكتش عشان انا وانا صغيرة انا كنت محتاجة حد يقول للشخص ده حاجة وما قالوش. كان في حد من الناس زعل مني عشان انا دافعت عنها، انا مبسوطة ان انا دافعت عنها، ان البنت هتكبر في يوم من الايام وهتبقى مبسوطة وحاسة ان هي تمام من جواها، عشان انا ما خلتش الافكار السلبية تخش جواها وتأذيها زي ما اذتني وانا صغيرة. فبالله عليك، ولو حد كبير سمع اي حاجة ممكن تأذي حد صغير، او مش لازم حد صغير، ايا كان سمعت حد بيأذي حد تاني بكلمات، ما تسكتش. ما هو انت ما سمعتش بالغلط، ده انت سمعت السبب.
وبس يا جماعه، انا مبسوطه ان انا اتكلمت معاكم في الموضوع ده. انا عارفه ان ممكن اكون كنت منفعله قوي، بس هو ده موضوع انا مش عارفه احنا ازاي في 2025 وبنتكلم عنه. خصوصا ان انا ساعات ببقى بقلب عادي على انستجرام وبتفرج على الريلز، الاقي مثلا ايه، حد طالع بيقول ده من علامات جمال بنتي ان هي بيضة. فانا بستغرب اللي هو انتوا ليه بتعملوا التفرقة؟ انتوا ليه مصدقين الحاجات دي؟ او ليه بترجعوا الحاجات اللي اتدفنت؟ الحمد لله انها اتدفنت، عايزين ترجعوها للسطح تاني. thank you so much، وحبيت اقول لكم ان انتوا حلوين زي ما انتوا، واشوفكم في فيديو جاي. وقولوا لي حابين نتكلم في ايه في الفيديوهات الجايه. هيكون عندنا نوعين من انواع الفيديوهات على القناه ان شاء الله، اللي هو محتوى يكون ايجابي، ومحتوى يكون مثلا بنتكلم عن تحسين الذات، او بنتكلم في قضايا مهمه قوي لازم نتكلم فيها في مجتمعنا ده. وفي نفس الوقت الجزء التاني من الفيديوهات هيبقى زي ما خدتوا بالكم ليه علاقة بالقصص الرعب، عشان يعني انا بحب قصص الرعب وكده، حابة اشاركها معاكم. وبنتكلم عن حاجات اللي هي فيها غموض او قصص غريبة، حاجات يعني مختلفة تماما. فهو ده ميكس جديد، انا عارفة ميكس رهيب ان احنا عندنا ده وعندنا ده، بس اتمنى ان ده يكون عجبكم ان شاء الله. و thank you so much for watching يا احلى الحلوين، وباي باي باي باي.